لك هذا انا مسوي فيك هيج. لك بابا كل شيء ما بيه. يا كل شيء ما بيك، دباع الوجهك صاير بيه. هاي الاثار البوجه هسه احكي لك سالفتها. اي شو والله احكي لي. لك عمي البارحة مو لعبنا ويا ريال مدريد، لك موتتهم تموت بالملعب، لك دمرتهم. لك عمي يا موتتهم، تشوف بس شوف الاثار اللي بوجهك انت. شنو شلون دمرتهم هاي الاثار؟ لك حبيبي انا ايش قد ما موتتهم ما قدروا يمسون شعره مني، عاد انا ضربت روحي احتراما لتاريخهم. لا بربك. يعني شنو قابل اغشك انا؟ غير اريد اسلمك بس الصدارة والدوري، انت غير بطل والله بطل. لك بابا شنو قاعد يكذب عليك هذا؟ غير سحلته سحل، يا دوري يا سلمك دوري، ما تقول لي. لك هاي شنو اللي صار لك ساعة تكذب علي؟ لك والله ما قدرت، انا ما اسوي لي، اجيهم يمني يطلعوا لي يسرى، اجيهم يسرى يطلعوا لي يمني، ما تقول لي شو اسوي؟ حبيبي وهاي الاثار اللي اشوفها بوجهه مثله راح اسوي لك اياها يوم السبت. كنت تسوي لي مثله؟ لك انت ايش قلت هايط؟ لك تتذكر كلاسيكو واحد ورا الاخ انسحلت، ليش تريد تنسحل الثالث؟ لا تخاف لا تخاف، ما راح اهايط هالمرة، بالملعب راح اشوفك ايش راح اسوي، والكلام لانشيلوتي. اخوش نلتقي عود ونشوف مني راح يسحل الثاني. دعبلوا منا يلا.